بنتي بغيتي عشاء صحي وسهل، جبت لك الحل. شوفي معايا plat sardine هذا اللي يجي طري ومحمر ويطيب لك في 10 دقائق بلا تعب وبلا تخمام. اعطينا مقاديرك يا ماما. عندي 5 مغارف كبار زيت نباتي، نزيد عليهم نص مغرف ملح كبيرة، نزيد نص مغرف كمون، نزيد نص مغرف فلفل احمر عكري حلو، نزيد نص مغرف فلفل اسود، ونزيد نص مغرف سنجبيل، وعندي مغرف صغيرة طماطم مصبره، ومغرف صغيرة هريسه، وعندي 4 سنينات نتاع ثوم ماك تشوفي، وفي الاخير عندي شوية نتاع كركم، ونزيد نقص شوية دبشه باش نزيدها على الخليط ماكي تشوفي. هاني قصيت شوية دبشه، ودرك نخلط المكونات كل مع بعضها، يدخلوا كل مع بعضهم. هاني نخلط فيهم مليح يدخلوا كلش مع بعضه. هاني خلطت المكونات كل مع بعضها، ونزيد في الاخير نبدا كما تشوفي الحوت نتاعي نشرحو منه ومن هيه باش يدخلوا لي فيه التوابل. كنحطوه باش يدخلوا لي فيه التوابل. ها هاني نحلو شوي منه ونزيد نحلو شوي من هيه كما راكي تشوفي. ها باش كينا نحطو في التوابل باش يدخلوا فيه التوابل، ونبدا نلوح الحوت نتاعي كامل في التوابل، ونبدا نخلط في الحوت نتاعي مليح في التوابل هذوك كما راكي تشوفي. لازم ندخلو التوابل هذوك في الحوت مليح باش يجينا بنين كما راكي تشوفي. نديروه مليح، نديروه من الداخل، ونزيدو نديرو له التوابل من الفتحات هذوك اللي حليناهم كما راكي تشوفي كامل مليح. هاني خلطته كما تشوفي مليح، ودركا نغطيوه ونخليوه يتشرب هذوك الفنون هذوك باش يجينا بنين. 1 3 دقائق، ونرجعوا للحشو نتاعنا اللي راح نديروه للحوت. عندنا ورق الزبدة كما راكي تشوفي، راني شمخته شوي في الماء باش كي نحطوه على البصله والطماطم باش يتنذى لنا كما راكي تشوفي. هاني فرشته على ال plat تاعي. واش نزيد عليه؟ نزيد عليه شوي بصله لتحت هاكي تشوفي. هاي نزيد عليه شوية تاع البصله، البصله مقطعه شرائح كما راكي تشوفي، قطعتها شرائح طوال ماشي صغار. هاني نديرهم على البلاطو نتاعي كامل، نفرشهم من تحت كامل. هاني كملت البصله نتاعي. دركا زاد عندنا شوي فلفل حلو كما راكي تشوفي، راني حتى هو قطعته شرايح كما البصله، وراني زدت عليه فوق البصله هذاك الفلفل كما راكي تشوفي. ها ونزيد عليهم شوي رشه نتاع ملح باش ما يخرجوناش صامتين. وفي الاخير نزيد حبه طماطم اللي كنت قطعتها شرائح. ما تنساوش البنات، انا البصله راني عندي حبه بصله وقرن فلفل حلو هذا مكان، والطماطم عندي فرد حبه كما راكي تشوفي. هاني قطعتها شرايح وزدت عليها شوي الفوق نتاع الملح، وزدت عليهم شوية فلفل اسود. هذا مكان وصفه اقتصادية ما فيها والو. دوكا نرجعوا للحوت نتاعنا هذاك اللي خليناه تشرب شوية الفنون نتاعو كما راكي تشوفي فيه. ها هو دوكا نبداو نحطو بالحوت نتاعنا من الفوق، نحطو الوحدة والاخرى كما راكي تشوفي. ها هي نحطوهم من الفوق كما راكي تشوفي. ها حنا نحطو في الحوت نتاعنا. وما تنساوش البنات، راه وقت الصيف، وقت الحوت، وقته لازم نديرو شوي حوت كما راكي تشوفي. راني كملت الحوت نتاعي الكامل، هاني حطيته. ودركا نغطيوه بالالومنيوم وندخلوه للكوشه، نشعلوا له الفوق والتحت ونخليوه يطيب على نار هادية، ما نطغيولوش النار باش ما يتحرقناش كما راكي تشوفي. ونهزو الحوت نتاعنا نديوه نطيبوه. هابطة بالحوت نتاعنا وجد. شوفي الحوت نتاعي كيف راه وجا، جا هايل، جا متحمر وجا هايل. وما تنساوش البنات ديروا لي اشتراك للقناة، والسلام عليكم.